بنوته واقفه تحت مطره في عز ليل ومزهر، سرحانه حبه في امنيتها متخيلاها متحققه، عايشه الخيال ومرافقه بسمه شوق كبيره على خدها. قالت في سرها لو يكون هتبقى احلى فرحه بحسها، وفي عز نومها في امنيتها الضحكه بدات تختفي، لحظه ضمير نظرة خجل من نفسها غير العاد قدام ربها، لقيت النفس بقت قاضي وبتقول لها هو انا ازاي كده، عماله بطلب وادعي وادعي ومستنيه، وانا بغلط كتير وفي المعاصي مكمله. على اعتقادها عامله زي اللي بتعبي في ميه والجره اصلا متهشه. وقف يا زمان بدات تبكي وتبكي بحرقه وتقول يا رب نفسي ابقى كويسه، مش عاجبني حالي دوت، بس بصراحه موسوسه، حاسه اني غرقانه في محيط ومش عارفه اعوم، ندمانه والله ما عدتش، خد بايدي وباذن الله هقوم. الحقيقه دي بحيره ضحى بس بهوانا متايدي، قعدت مكانها والدموع حفرت طريق على خدها، نامت على نفسها والرؤيه الجميله جت. باراشوت جالها في وسط ضلمه وشدها، خدها وطار فوق شويه وقال لها بصي يا ست دلوقتي خدتي خطوه اولى من الصلاه، مش عايزه تبقي برضه انسانه كويسه، انتي ندمتي والتوبه اولها نيه مخلصه. ردت بلهفه قالت له ايوه عايزه اكمل وبارادتي اكيد هكون كويسه، يلا قول لي هي الخطوه الثانيه ايه؟ قال لها طب بصي تحتك وقولي لي شايفه ايه. البنت بصت شافت مشاهد واللي غالب مش جميل، مش مبشر بجنه واسعه تضمنا لاخر السنين اللي شايفاه من البشر كانه فيلم رعب في نص الليل، شايفه اطفال مقتولين من اعضائهم متجردين، واللي مخاصم اخوه او اخته من سنين، واللي كرامته اغلى من عمري كانوا وبالحب فيه متجمعين، شايفه ايد بتدي ليوتها واللي بتاخد وتقول دول عيال مش فاهمين على مين، شايفه ايه دمعت، شايفه اللي بتكلم صاحبها وبفلانين عين ربك عليهم مستني توبه صادقه منهم وعلى طول هيبقوا كويسين، دعوه صادقه وفي حلاله متجمعين، واللي بيدوسوا على الغلابة وبالرشاوي شغالين، واللي ابوه مش راضي عنه عشان حاله مايل شوح بايده واحترام منه مش لاقيه، واللي بيعدموا ارواح عشان الفلوس ملهوفين، لحظة سكوت صاحبها دمعة بكسرة قلب ما تتنسيش، شايفة بنات بأعراض الناس متسليين والغيبة بفوقهم لبان، دول صحابها بيحكوا عنها دول اللي كانت قاعده معاهم بتعبت غيرها دلوقتي بيعيبوا فيها وفرحانة، كتاب أسية فيه مواويل شافت كتير اللي واخداه السنين ما بيركعهاش الا ساعات، الصلاه ده 4 دقايق بس بيجوا عندها ويقولوا مشغولين، اللي شايلين بالسنين وبالكاريزما متحججين، قطع كلامها الصح بين والغلط مردود، باراشوت طار وساب لها الاختيار، جاي اقول لك كلمتين عملنا بيهم هنبقى ناس تانيين، صحح غلطك وارميه في بير، فكر بضمير الرضا عن النفس ده كنز كبير، صفحة جديدة مليانة ورود مفيش مستحيل، افتكر دي بحيرة ضحلة وبالإرادة متحررين ربك هيعينك.